تظاهر المئات بمدينة نيويورك الأمريكية والعاصمة واشنطن مطالبين بوقف العدوان الصهيوني المتجدد على قطاع غزة. وتجمع المتظاهرون في محيط حديقة سنترال بارك في نيويورك وتوجهوا إلى ميدان تايم سكوير رافعين لافتات تندد بسياسات الكيان الصهيوني والحكومة الأمريكية تجاه غزة. وفي العاصمة واشنطن نظم متظاهرون أمام البيت الأبيض ورددوا هتافات مؤيدة لفلسطين، ووضع المتظاهرون دما مكفنة أمام أسوار البيت الأبيض تخليدا لأرواح الأطفال الذين استشهدوا خلال العدوان الصهيوني. وهتف المتظاهرون بشعارات تحمل الرئيس الأمريكي جو بايدن وإدارته مسؤولية العدوان على غزة. هذا أقل ما يمكننا فعله بعد التبرع بالمال. الشيء المتاح هو تقديم مساعدتنا ماديا، ليس لدينا أي خيارات أخرى، وسنفعل ذلك جميعا، وسنأتي طوال الوقت لنتظاهر مثل كل الأشخاص الموجودين هنا.